أكثر من 500 صينية بحضور ما يقارب 2500 شخص. هيئة زيد الشهيد للسنة الخامسة على التوالي عاملين مهرجان عالمي. أول شيء الشباب صاير لهم تقريبا 3 أيام يجهزون لهذه المناسبة. الحضور أكثر من 1000 1500 والعدد متزايد كل سنة. صواني مثل ما جاي تشوف أكثر من 500 صينية، والتجهيزات على قدم وساق، وكله بهمة الشباب وبهمة أهالي المنطقة. من يا ساعة انتم هنا؟ وسولف لنا بشكل سريع على من الساعة 4 الصبح تقريبا ولحد هاي الساعة. بحضور نخبة من الشعراء والرواديد، بالإضافة لوجبة عشاء. جدد مبايعتك لسيد الوصيين وإمام المتقين، وخلي نحل المنشور ونكتب يا علي. قل لك شو حتى كاستر توزع؟ ها؟ كل شيء نوزع. بعد على الولاية إن شاء الله مستمر إن شاء الله. الآن هسه وصلنا 400 والعدد مستمر إن شاء الله. أكثر من 2500 شخص. أكثر إن شاء الله.